مبل شحن 448 عامته هجرة بعد عاشوراء أبي تاريخاو مسجد النجاشي باستفلاليو هايمانوتاو سرعات تخبيروم المدد يا سيد الأخبار نطلب بكم عدال عفري والناس حافي قداء سلمنا تقراي حج محمد كحساي بعد عاشوراء أبي سلمنا عوي ترقم زلون مرآيات صفان صنعات زخانة بعلي لهم أبي تقراي بزقات أمجون سايداو كينات تاريخاو سفرة مسجد النجاشي متقعتي كم زواج حز الزخاخرو حج محمد كحساي حزقنا صلى استفلاليو أكلات زقبرو وحاجز سقنا كم استقبرلو قاليصهم زالومي نخبرة زلنا معلتي عاشوراء أورحي محرم مبل عسريتي معلتي أب تاريخ إسلامنا عوين كبرتن معلتي إياه عاشوراء ناي تسفى ناي صنعات كاو عمز ناي ملقاق عباي ممهرنا إياه أب زغربا أوان أب لعلي مريتنا بزقات مكونات مخنيات مسجدين دوريحن النجاشي بخبي المساريا توقعوا أو عوي قدعات بزيحوه نيري يخون دا أمبر تسا كي غورزنا مزملكتم أكلات بمزرراب اتي عانيو زنبرا دوريحن مسجدين أبغربا أوان تساقينون تحدثون كركب خيلو والله حلفي بيرو بهلن تريزومن تقراي ايتس دروس قدم اصحابات هتزعرفوا له تاريخاو مسجد النجاشي زاقيد بستسرحو تقطاتا لسرحتي ابي مزقب تمرتي ساينسن بهلن حورات هاجرات يونسكو بغزياو كم استمزقبه قليصهم حدك ارسي اب يونسكو نخمزقب شدشته معقنيتات كم زدليو معقني مزقب بهلي تمرتن ساينسن يونسكو يدنقب تنتاوين تاريخاوين سفرة النجاشي دما كاب شدشته مسفرتات سلسته معقنيتات زمالئي دحري بزح وصا اوردن بداهي فتنان اتحادقي اب يونسكو بغزياونت كمزقب كيلو سلازلو ازي عبي سدارون سلازهونه انقع دسبلكم تاريخاو مندر النجاشي بقصالي بقوامي ابي يونسكو كمزقبن كلمعن بيرو بهلن توريزمن ابرتيعو كمز سرحون ايتدوري حبيروم بيرو بهلن توريزمن مس بيت مخري قدا تسلمنا تግራይ مس كالوت زملكتهم ناوش تعدن وصا عدن مدارك تاكلات بقربت بمسرح النجاشي اب يونسكو بقامنت نخمزقب بعتب كنسرح مخانا بزي اغاطامي قالنا انتو قرستات مسجد النجاشي كفلطون حدق عالم خوينم فلفل مسحب تريزوم كونن بروجكت النجاشي 00 سرح سرح تناخيرو يخيد كم زلو دما اكيد سرحتو بروجكت انجينير نور حسين كحساي غليصوم بيونسكو درجه تمسجو زلو تنتاتيف يبال بغيزياونه تمسجو قصالي سرحتي يدلينايم انترناشونال كونفرنسات كلينايم لدالو دوكيومنتات لو دوسير يلو تدوسير سلم زغجاي اكد غيرنا نقاساس لنا بقوامنت لممزغاو مالت بعد عاشوراء كخبرو زرخبنا يوم امن تسلمنا تاريخاو مسجد النجاشي بقصالي ابي ماخل تمرتي باهلن ساينسن عالم بقوام كمزغب زغبر زلو صعري تتناخيرو كقصل صويعهم نجاشي مالت عبي قرسي خبرنا عبي نتግራይ عبي فلوس زخونه خبري زلو زبلص سرح توريزم كوينو خورين كغبنين كم زلو مقرتي كمحالس دلي تاريخنا نقول العالم عاويلنا خنقرو زغب حفتنا برمانت لغونه نايسكو مزغبا تمزغبو كنربحلو نخل بحفتي بتوريزم نا كله تግራዋይ አብይትም ዓለም ዘሎ ክሰርሕ ይግባ ማለት እዩ ታሪኻው ስፍራ النجاشي ፈላማይ ሂጅራ ወይ ድማ ጉዕዞ ዝተገበረሉ ኣብ ትግራይ ዝርከብ ቦታን ብዙሓት ሓድግታት ዝሓዘን ሃይማኖታዊ ስፍራ ምዃኑ ይፍለጥ